السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في قناة اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم، كل ما تدومونديو من عندنا حاجة تكون ان شاء الله في كما نقولوا نكونوا في حسن ظنكم، نكونوا كما نقولوا نلبي طلبات الاحباب تاعنا، تاع العائلة الكبيرة تاعنا اللي toujours تقول لنا خصنا سلعه فلانيه، حنا نديروا le possible تاعنا، نديروا le tout في le tout باش نكونوا عند حسن الظن تاعكم. اما يا راهي ولات بقوة كالعادة، حاجة ما شاء الله. le hêtre massif بالعربية الخشب الزان، حاب يقول le hêtre حاجة la classe، حاجة قوية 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 بزاف. la chambre تاعنا اللي فيها 2 متر 70 اللي معروفة اما يدو، اللي toujours نتوما تطلبونا وحنا نكونوا معاكم toujours عبر الرسائل ولا عبر الهاتف. حنا toujours رانا toujours نسيو نلبو le minimum طلبات تاع les clients تاعنا والحباب تاعنا والعائلة الكبيرة تاعنا. اما يدو هي باينة. نبدا toujours من ال milieu، درنا لها زجاج برونز، حاجة ما شاء الله، حاجة من الغالي، حاجة اللي تفرح ال client تاعنا. الوسط تاعها كيف قسمناها؟ الوسط تاعها درنا هنايا ثلاث دفات، دفة منها ودفه منها ودفه من، والدفه الرابعة راهي من تحت، plus tiroir. عندك double dressing، حاب يقول وين تعلق القش، حاجة طويلة تعلق هنا، حاجة اللي simple هاي وين تتعلق. خدمناها كامل le bois hêtre magnifique، داخل مقسومة، حاجة ما شاء الله. نولي côté droit تاعها بعد ما تمتاز هاد la chambre بربعه بيبان، حاب يقول عندك هنا quatre étagères، ربع دفات، واحدة زوج ثلاثة اربعة، و bien sûr الخامسة تجي من تحتها. la finition تاعها خدمناها style شباب، حاب يقول شغل حجره صغيرة، la pierre صغيرة. même les poignées تاعها خدمناه ما شاء الله، la finition bien finie. نولي côté gauche تاعها، côté gauche تاعها كمثله وكذلك la finition ما شاء الله، ربعة دفات و plus ال cinquième من تحتها. خدمناها كامل هنايا بال fumé، حاب يقول bien grillé، حاب يقول fumé. نولي toujours le lit تاعها، le lit تاعها ما شاء الله، le lit تاعها خدمناه géant كبير بزاف ما شاء الله، فيه هنايا متر وستين على متر وتسعين. le grand dossier تاعها toujours ب la pierre، خدمناها بالحجره هنايا، capitonné في l'anti-tache في ال باولو. la couleur تاع la chambre marron، خدمناه marron، تقدر تمسحو بال lingettes، حاجة ما شاء الله. les tables de nuit تاعها، les tables de nuit تاعها درناها spécial هاد الخطرة. عندك جرج حاجة شابه، tiroir في الكبير و plus tiroir secret، حاب يقول اللي ما يعرفش ما يبانوش بلي هذا tiroir secret. la finition toujours كي تشوفها في la garde-robe راح تشوفها في le lit وراح تشوفها في les tables de nuit و même la coiffeuse. la coiffeuse ال chambre هذه اللي خدمنا لكم حاجة زيادة فيها هي miroir، هذا اللي الانسان يقدر يشوف فيه روحو complet. درنا له un tiroir، petit tiroir تحتها، تقدر المراة الخماره تاعها تستفهم من الداخل، تشوف روحها bien sûr complet. والنساء يستحسنوا هذا العمل، حاب يقول حاجة اللي تساعدهم. مخدومة toujours بال hêtre، la finition encadrement كامل ب le bois hêtre. La coiffeuse تاعها toujours نتحفوا فيها، la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها درنا لكم un pouf cadeau من la maison، حاب يقول le pouf هذايا encastré يدخل في la coiffeuse. Pouf هذا حاجة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله يدخل في بلاصتو. نولي toujours la coiffeuse تاعنا فيها trois tiroirs، مخدوم كامل ب le bois، حاجة ما شاء الله. La finition هاي باينة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله. الزاج تاعها كامل درنا ب l'incision في les côtés، soit في la garde-robe ولا soit في هذه تاع اللي نشوفوا فيها رواحتهم، حاجة ما شاء الله. اثاث ثقة كيما عودتكم، انتم اتصلوا بينا حنا نكونوا عند الوعد تاعنا والوعد تاعكم. Toujours عندنا le pack، le pack راهو معروف، le pack هذايا اللي فيه matelas D 30 premier choix 12 سنة garantie، فيه sommier coffré، فيه بوف تاع عروسه، فيه porte-manteau، فيه زوج مخايد وفيه مسند. Le pack هذايا اللي تروح تشريه انت ب 5 ملايين و500 كيما عودناكم، حنا نحسبوكم 3 ملايين النقل والتركيب toujours. من عند مؤسسة اثاث الثقه، متوفر من عند اساس مؤسسة اثاث الثقه. la chambre هذه اللي كانت بعد ما كانت رانا درنا لها bonne remise، اليوم راهي ب 21 مليون و800. حاب يقول السومه تاعها راهي غير تتريقلا وراهي تزيد. حنا رانا هنا باش نفرحوكم، انتوما ما كثرتوليش les j'aime في la chambre اللي فاتت، معليش هذا الخطرة نحتاج au moins 500 j'aime، ما نحتاج 1000. دومونديت 1000 لحقتوا لي 500، معليش عطيتوا لي النص، بالك ندوموندي حتى تعطوني الفوقه. هذا الثقة كيما عودتكم، نتوما اتصلوا بينا، حنا نفرحوا بكم، نتوما تفرحوا بينا. العائلة كبيره، les familles، ناس كيما يقولوا الشلف ولا ناس بالعباس ولا اللي كانوا عندي اليوم ناس معسكر اللي مبروك عليهم toujours la chambre هذه، هما الاولين اللي داوها. واش راح نقول لكم، حنا ان شاء الله نكونوا في حسن الظن تاعكم. نتوما كثرونا من الاتصالات، دير demande توصلك ال chambre لدارك، خلصي دارك، اي مشكل اي problème حنا نتحملوا مسؤوليه، حنا نكونوا ان شاء الله نوفوا كاع بالوعود تاعنا مع les clients تاعنا. اللي عنده problème toujours رانا نحلوا لهم في المشاكل تاعهم. قال le service vente après-vente، ما بعد البيع. حاب يقول كاين عباد عيطونا قال لك والله un petit problème ريغليناه لهم، فرحوا بينا، قال لك الحمد لله اللي كاين ناس اللي عند الثقة تاعنا وثيقنا روحتينا معاهم. انتم اتصلوا بينا وحنا نكونوا في حسن ظنكم. سلام.